الجمع العام ديالها العادي. هذا مشكل، هذا مشكل تنظيم. راكم كتعرفوا القانون، خاص ثلثي الاعضاء وخاص كذا وخاص مجموعة من الامور هي قانونية. راه ما يمكنلكش تجعل الجمع العام استثنائي لما كانت مسائل قانونية وتترصى، وكاين استشارات، كاين استشارات. السيد رئيس العصبة لا كان ما كيعمرش المكتب ديالو خاصنا نعيطوا له. عندنا اخوان داخل الهيكل التنظيمي للعصبه. فيما يخص البحث عن الدعم، السيد رئيس العصبة كان قام مجهودات جبارة ودار اتفاقية ديال اتفاقية مع السيد الوالي والفوسفات. خاص كما قال الشرط السابق، كاين نقطة زينه، خاص الاتفاقية تكون على المدى البعيد، ما تكونش على مدار السنة ولا مدار كانت رؤساء المجالس المنتخبه اللي معاه التوجه السياسي يعطيك الملك معاه ما غادي يعطيك. هذا مشكل، وهي مشاكل كنقول لكم راني كنعاني منها شخصيا. كاين مشكل الضحى، الضحى خاصنا واحد المبلغ مالي ولا طلع تبع الاتفاقية فيها 4 سنوات 300 مليون السنة، والطريقة باش مرت الصفقة كان على الاخوان يطلعوا عليها واش قانونية ولا غير قانونية، واش تم الاعلان ديالها في الجرايد ولا بداي. ونزيد الكارثة العظمى ما وراء الصفقة وتوزعت على بعض الاندية. التجهيزات الرياضية بعد كاملة، ما نكذبوا على روسنا، ما نديروش الشمس في الرباط. التجهيزات الرياضية وكاين يقول لكم حد يقول لي تكذب. التجهيزات الرياضية ما نقول لكم من العيون، نقول لكم حتى توجدوا من بعد. هذا مشكل. كيفاش تبغي الجهات اللي كيسير الشأن الرياضي داخل الاقاليم الجنوبية يتعامل معاك؟ ما دام انت عندك مشكل اصلا. شوفوا يا اخوان، احنا مسؤولين من فئات، وكما شرح الاخ السالك احنا ملزمين بالبناء القاعدي. راه ما كانش عندنا فئات وما عندناش ضروري في القلم، رانا مسؤولين امام الله. لان كتدخل علينا واحد المنحة خاصين هذيك الفئات، عندنا ال minimes، عندنا ال cadets، عندنا ال juniors، عندنا ال seniors. للاسف الشديد الفرق اللي عندهم فئات معدودة على رؤوس الاصابع. حنا عندنا بوجدون عندنا مشكل في البنية التحتية، سيبوا لك برا لا كترينا ولا في الزنقة، يا ما عندنا ملعب. راه نقسم بجلال الله، يا ما عندنا ملعب. وهذا الشيء اللي خلاني ندعي اخوان في اللجنة التحضيريه العقد لقاء تواصلي مدينة بوجدون مرحبا بكم السادة كاملين بدون استثناء، لانني انا شخصيا عندي فيها مآرب. كنتو انتم تساعدوني في امور بوجدون اللي انا كنت كندافع فيها راسي وحدي، لانني عشت مشكل الملاعب الرياضية. لان ما يمكن نستغل الملعب الرياضي في اقليم العيون او في جهة العيون لما كان عندك توجه سياسي مع معين مع صاحب الملعب، وهذا امر خطير جدا. انا نتكلم معك في التوجهات السياسية، ولكن الشأن الرياضي ملك للجميع، ما هو ملك لي انا ولا ملك لك انت. والله يمهل ولا يهمل. انا جيت نلعب في القرية الرياضية تم منعي منها، تم منعي منها. ونقول كلمة، انا مزيان ولكن لحمي مرض. راه يعقل انت عندك مشكل مع احمد ولا مشكل مع السالك، راه كاين فئات، شوف بينك مع ربك. راه كاينين اخوان، كاينين cadets، كاينين minimes، كاين اخوان. القرية الرياضية ما يمكن لك تدخلها ما كانت عندك ال titre. احنا راه دولة الحق والقانون، دولة المؤسسات. رانا ما في مراعي خاصة ولا في حدائق خاصة. راه مشكل كنعيشو منه الاخوان. انا البارح جيت من العيون وقلت لي نمشيو نتصلوا به الاخوان، وقررت اني نحضر هذا اللقاء التواصلي. شوفوا الاخوان، راه مشكل النقل ومشكل الدعم ومشكل البنيات التحتية، هذا مشكل راهو يمكن سنين انتم كتداولوه، وكاينين اخوان قدام مني في التسجيل ويعرفوه. ولكن كاين مشكل كرامة، كاين مشكل كرامة ومشكل التواجد ديالك كجمعية رياضية. عندك قانون اساسي وعندك نظام داخلي كيسيرك، وعندك قوانين تتحكم فيك تتوجهك. ومشكلة في هذه العصبة، 11 عصبه على المستوى الوطني، هذه العصبة الوحيدة اللي زادت اندية القسم الشرفي تتخبط في مشاكل اللي كان علينا نديرو حلها سنوات هذه. راه شوفوا الاخوان، راه اي جمعية رياضية ما هي محمله بدفتر تحملات. او مشروع.